في حاجة كلنا بناكلها كل يوم تقريبا وموجودة في البيت عندنا طول الوقت وبنعتبرها أساسية زي المية والهواء. الحاجة دي هي الدقيق الأبيض. الموضوع مش بسيط زي ما متخيل. الدقيق الأبيض دخل في كل حاجة: العيش، الفينو، الكرواسون، المكرونة، الكيك، البسكوت والحلويات. يعني لو بصيت لأكلك في يوم عادي هتلاقي نفسك بتدخل الدقيق الأبيض لجسمك في الفطار والغدا والعشاء وحتى التسالي. المشكلة بقى ان الدقيق الابيض مش بريء زي ما شكله ابيض وناعم، لا، هو اشبه بسم بطيء بيدخل جسمك في صمت ويفضل يبوظه واحدة واحدة من غير ما تحس غير بعد سنين. في فيديو النهاردة هنتكلم عن كل تفصيلة عن الدقيق الابيض واوعدك هتنبهر. اهلا بيكو ويلا بينا نبدأ. القمح الطبيعي اللي ربنا خلقه عبارة عن وجبة كاملة متكاملة، بيتكون من 3 طبقات. أول طبقة اللي هي النخالة، ودي القشرة الخارجية، فيها ألياف كتير جدا ومعادن زي الحديد والمغنيسيوم. تاني طبقة وهي جنين القمح، وده قلب الحبة، فيها فيتامينات مهمة زي فيتامين اي وبروتينات وزيوت طبيعية بتفيد الجسم. وتالت طبقة وهي السويداء النشوية، ودي اللي فيها الطاقة على شكل نشا. لما بناكل القمح كامل الجسم بياخد وجبة متوازنة: الياف للشبع والهضم، وبروتينات علشان نبني العضلات، وفيتامينات ومعادن للمناعة، ونشويات للطاقة. لكن لما المصانع تيجي تطلع الدقيق الابيض بيشيلوا النخالة والجنين ويسيبوا الجزء النشوي بس. يعني شالوا اكتر من 80% من الفايدة وسابوا 20% بس، وال20% دي كمان كلها نشا. الطامة الكبرى ان بعض المصانع كمان بتستخدم مواد كيميائية علشان تبيض الدقيق ويبان نظيف، زي الكلورين او البنزويل بيروكسيد، ودي مواد ممكن تسيب اثر في الجسم على المدى الطويل وتعمل مشاكل في الكبد والكلى. يعني مش بس شالوا الفايدة، لا، كمان ضافوا مواد ضارة. واللي يوجعك بقى ان كل ده بيتباع للناس على انه فاخر، وكأن الابيض بقى رمز للنظافة، مع ان الحقيقة ان القمح البني الكامل هو اللي فعلا مفيد. الدقيق الابيض لما يدخل معدتك بيتصرف بشكل مختلف خالص عن القمح الكامل او الاكل الغني بالالياف. اول حاجه بتحصل ان النشا اللي فيه بيتكسر بسرعه جدا ويتحول لجلوكوز، وده بيرفع السكر في الدم فجاه. النتيجه ان جسمك بيحس بطاقه سريعه لحظيه، لكن بعدها بساعتين 3 تلاقي نفسك جوعت تاني بشكل غريب وتحس بكسل وخمول. المشكله الثانيه الكبيره ان الدقيق الابيض فقير جدا في الالياف، والالياف دي بتعتبر المكنسه بتاعه الجهاز الهضمي، بتنظفه وبتساعد الامعاء تتحرك طبيعي وبتدي احساس بالشبع. من غيرها الاكل هيفضل في معدتك وقت اطول من اللازم ويعمل لك امساك وانتفاخ ومغص، ومع الوقت هتلاقي نفسك بتعاني من مشاكل القولون المزمنه من غير ما تفهم السبب. وغير كده الامعاء الغليظه بيبقى فيها بكتيريا نافعه وضاره. النافعه بتحافظ على الهضم وصحه الجسم، لكن لما تدي جسمك كميات كبيره من الدقيق الابيض البكتيريا الضاره هي اللي بتستفيد وبتتغذى، والنتيجه ان التوازن بيبوظ وتبدا المشاكل زي الغازات الكتير والحموضة واحيانا الالتهابات في جدار المعدة. ناس كتير فاكرة ان السكر هو العدو الاول، بس الحقيقة ان الدقيق الابيض هو السم الحقيقي. لما تاكل اي حاجة معمولة منه، رغيف عيش، مكرونة، كيك، جسمك بيتعامل معاه زي ما لو كنت بتشرب كوباية سكر بس مضرة جدا. النشا اللي فيه بيتكسر بسرعة رهيبة وبيتحول لجلوكوز، وساعتها البنكرياس يضطر يفرز انسولين علشان ينزل السكر من الدم. المشكلة مش في مرة ولا مرتين، المشكلة ان احنا بنعمل كده 3 مرات في اليوم طول العمر. مع الوقت الجسم بيبدأ يبطل يستجيب للانسولين، وساعتها بيحصل اللي اسمه مقاومة الانسولين، وده بيعتبر اول طريق للاصابة بمرض السكري من النوع الثاني. الموضوع مش بيقف هنا، ارتفاع السكر المفاجئ بيخلي الجسم يفرز هرمونات تانية زي الكورتيزول، وده بيزود التوتر والارهاق. يعني ممكن تبقى قاعد بعد الغدا حاسس بخمول ومش قادر تركز، وكل ده من عيش او طبق مكرونة. معظمنا متعود يلوم الحلويات على تسوس الاسنان، بس الحقيقه ان الدقيق الابيض هو اللي بيسوس الاسنان. ليه؟ لان النشا اللي فيه لما بيختلط باللعاب بيتحول لسكر، والسكر ده بيتخزن حوالين الاسنان وبين الضروس، والبكتيريا الموجوده في الفم بتلاقي وليمه جاهزه فتبدا تفرز احماض تدوب المينا وتحفر في السنان. واللي بيخلي الموضوع اخطر ان العيش والبسكوت والمقرمشات بيلزقوا اكتر من الشوكولاته نفسها. تلاقي العيش لزق في ضرسك من جوه ومش راضي يطلع ولا حتى بمعجون الاسنان، فالبكتيريا تفضل تاكل فيه بالساعات وتضعف الاسنان. ولو الموضوع اتساب من غير عنايه مش بس بيعمل تسوس، كمان ممكن يعمل التهابات في اللثه ورائحه فم كريهه وحتى فقدان الاسنان في سن بدري. وده كله من حاجه احنا فاكرينها ابسط من انها تسبب كارثه. واحده من اخطر مشاكل الدقيق الابيض انه بيعمل دايره جوع ملهاش نهايه.
لانه مليان سعرات حراريه بس فقير جدا في العناصر اللي بتشبع. يعني تاكل رغيفين 3 ولسه حاسس انك محتاج تاكل. الجسم بياخد طاقه لحظيه سريعه من النشا وبعدها بيديك احساس بالهبوط فترجع تاكل تاني. ومع الوقت السعرات الكتير دي بتتخزن على شكل دهون خصوصا في منطقه البطن. الكرش اللي بيظهر مش مجرد شكل مزعج، ده دليل على ان الدهون اتجمعت حوالين الاعضاء الداخليه. والنوع ده من الدهون اسمه الدهون الحشويه، ودي مرتبطه بشكل مباشر بمشاكل زي الضغط والسكر وامراض القلب. الاعتماد الكبير على الدقيق الابيض بيحرم جسمك من معادن اساسيه زي المغنيسيوم اللي بيساعد الاعصاب والعضلات، والحديد اللي مسؤول عن الدم والطاقه، والزنك اللي بيقوي المناعه. النتيجه انك بتلاقي نفسك تعبان بسرعه ومناعتك ضعيفه وعندك ارهاق مزمن. ارتفاع السكر اللي بيعمله الدقيق الابيض بشكل متكرر بيزود الكوليسترول الضار اللي هو ال LDL وبيقلل النافع اللي هو ال HDL، وده معناه ان الشرايين بتبقى معرضه لتراكم الدهون ومع الوقت بيحصل تصلب وانسداد. يعني الموضوع مش بس زيادة وزن، ده حرفيا بيأثر على قلبك. وللأسف دي حاجة بتبان بعد سنين، أولها كسل وإرهاق وآخرها ممكن يكون جلطة أو انسداد في الشرايين. الناس لما سمت الدقيق الابيض سم بطيء ما كانتش بتبالغ. هو مش بيأذيك فجأة زي الاكل الملوث، لكن تأثيره بيبان ببطء سنة ورا سنة. انت ممكن تفضل سنين بتاكل عيش ابيض من غير ما تحس بحاجة، لكن فجأة هتلاقي عندك زيادة وزن غريبة، او ان دكتور الاسنان بيقولك لازم حشو او خلع، او تكتشف ان عندك سكر او ضغط. الخطورة انه بيدخل في حياتنا بشكل يومي ومتكرر ومفيش بيت بيخلو منه، والكارثة ان ضرره مش بيبان الا بعد ما يكون خلاص اثر فينا فعلا. علشان كده الدكاترة بيعتبروه واحد من أخطر المنتجات اللي بنستهلكها يومياً. كتير من الناس لما بتشوف كلمة مدعم على كيس دقيق أبيض بتحس إن المشكلة اتحلت، لكن الحقيقة إن الموضوع كله خدعة تسويقية. القمح الكامل الطبيعي كان فيه أكتر من 20 نوع فيتامين ومعدن، ولما بيشيلوا النخالة والجنين بيفقد تقريبا كل ده، وبعدين بييجوا يضيفوا شوية حديد صناعي أو فيتامينات مصنعة علشان يكتبوا على الكيس مدعم. المشكلة إن الفيتامين الطبيعي اللي في القمح بيمتص بسهولة وبيشتغل بكفاءة في الجسم، لكن الصناعي ساعات الجسم ما بيعرفش يستخدمه بنفس القوة. يعني في الاخر مهما دعموا الدقيق الابيض عمره ما هيرجع زي القمح الكامل اللي خلقه ربنا. الحل مش انك تحرم نفسك من العيش والمكرونه، لكن انك تختار بدائل اذكى زي القمح الكامل اللي زي العيش الاسمر، وممكن كمان تاكل منتجات الذره كبدائل خفيفه ومفيده. وعن تجربه فعلا جربوا يوم واحد بس تاكلوا من غير عيش خالص او اي حاجه فيها دقيق ابيض عموما، وهتلاقي نفسك بتشبع بسرعه وبتاكل كميه اقل وبتفضل شبعان وقت اطول، وهتبطل الخمول اللي بعد الاكل على طول ده. ولو استمريت على الموضوع ده لمده من 3 ل 4 ايام هتحس بفرق فظيع في كل حاجة تقريبا. يمكن في الاول الطعم هيكون مختلف، بس صدقني مع الوقت هتحس ان جسمك اخف ومزاجك اروق كمان. والمفاجأة الكبيرة بقى ان السكر الابيض هو اللي واخد سمعة سيئة وبيتقال عليه السم الابيض، لكن الحقيقة هو مش كده خالص. وتابعونا في الحلقات اللي جاية علشان هنعمل عنه فيديو لوحده قريب. ودي كانت حلقة النهاردة، وما تنسوش تكتبوا لنا في التعليقات ايه اكتر معلومات عرفتها النهاردة كانت غريبة بالنسبة لك. واهم حاجة ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب علشان يوصلك كل جديد، واستنونا الحلقة الجاية.